اريدها تطلع واضحة. ايه، تعامل على السكينة. طبعا هذا مكان الحادث هنا، هذا يبيع سكاكين الولد، وهذا وقف عليه. هو حاليا جاي يقلب بالسكينة اللي نحر بيها الطفل. هذا وياه جاي يتعامل على سكينة اللي نحر بيها الطفل. خاف باكر عقبه يقولون هذا مختل عقليا ويحيلونه للشماعيه. لا، كل شيء ما بيه، شخص نظيف وعاقل وواعي. طب للسوق، ملابسه مرتبه، وهاي السكينة بيده جاي يقلب بيها. تذبح ما تذبح هاي السكينه؟ هو واضحة كلش بالتصوير. اها، هاي كامشها بيده وجاي يقلب بيها، وهذا مكان الحادث هنا. طفت الكهرباء، نحر الطفل بمكان اللي اشترى من عنده السكينه. وضرب كل وجع عليه. اها.